بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من مطبخ حسن ومن على قناة نور دبي بنقدم لكم اليوم طبختنا الشعبية وهي اللي هي فوقة الهامور. مكوناتها بصل، ثوم، لوم يابس، طماطة، يديلان أخضر وفلفل أخضر، ملح، جرفة، بزار، فلفل أحمر، فلفل أسود، حب فلفل أسود بودر، وهال، مسمار، كركم، كيلوين هامور، كيلو ونص عيش، يليلان مطحون. وبنبدأ الحين بزر السمك وبنقليه شوي. لما نبزر السمك بنحر الدهن. بناخذ مقادير الهامور السمك وبنبزره. أنا هني عندي البزار العربي، لازم نبزرها بالبزار العربي المخلوط. بنحط الدهن شوية، خلي الدهن يحر. بناخذ البزار وبنبزر السمك الهامور اللي هذا بنبزره بالبزار العربي. من قبل نحن غاسلينه ونظفينه مجهزينه. لما يحر الدهن بنحط السمك داخل الدهن. بدأ الدهن يحر الحين بنحط السمك شوية بس نقليه عشان عن ريحة السهج، بس شوية عشان عقب نحطه في المرق. عقب ما نقلى الحين السمك بنبدأ نثرم البصل ونسوي المرقة ونطلع السمك مقلاي وبنسقط المرقة. بسم الله. ناخذ السمك قطعة قطعة بنحطها في التاوة مالت الدهن. الحين بنثرم البصل. بنحط البقر على الضوء عشان نحط البصل عليه. بناخذ البصل بنقطع البصل
والبصل حق الفوقة ما يقطعونه صغار عشان ما يلين الفوقة، يقطعونه شوي كبار بهاي الطريقة. هاي تقطيع البصل حق الفوقة عشان البصل إذا ذاب يلين العيش. بعدين حق الفوقة ما يحطون بصل وايد، بس راسين أو 3 رؤوس بصل. هذا البصل وخلصناه، نطالع السمك. شوي بعده من نلبق الضوء تحت الجدر عشان نشيط السمك، نشيط العيش عفوا. نسوي البصل حق بنشيط البصل ونحط الدهن شوي داخل الجدر. بين السمك شوية. بناخذ الحين البصل بنعقه داخل الصحن. الحين بناخذ الثوم وبندقه. شوي بجانب البصل لين ما دق الثوم. لا اله الا الله محمد رسول الله. ندق الثوم وبنعقه على البصل. حط زي كذي عشان ما يتناقض الثوم برا وانا ادقه. اذا خليته كش يطلع له الثوم برا. خلينا غطيتي. هاي طريقة الأوليين تبي يسوون بيديهم عشان ما ينقز البصل أو الثوم أو البصل. بعد يدقون الأوليين، بعد البصل يدقونه يخشدونه في المنحاج. خلصنا من دق الثوم. ولما نغطيه يتم يتناقز برا من المنحاج، يطلع برا من المنحاج يوم ما ندقه. الحين بنحط الثوم. نحط الثوم على البصل وبنحركهم مع بعض. ونحرك الثوم والبصل.
السمك شوي بنقلبه على الجنب الثاني. الحين بدي شوي السمك يحمر. الحين بنكرم الطماط. نكرم الطماطة على بنقطع الطماطة وبنترمه على البصل. ناخذ الطماطة الثانية محتاجين حق طماطتين بس حق الفوقة. الحين بناخذ اليلان الخضر، اليلان الأخضر بنحطها فوقه. بناخذ بس راسين فلفل. بناخذ اللوميتين يابس. بناخذ رشة ملح. زار شوي عربي، شوية جرفة تعطي نكهة. الجرفة تعطي نكهة. فلفل دراز شوية. كل هاي البهارات تعطي نكهة. شوية فلفل أسود عشان ما يصير بعد حار وايد. شوي يريلان مطحون. بنقلب السمك شوي مزيد. الناحية الثانية نقلب السمك. الحين نمرق الماء. نصب الماء على البصل، على البزار اللي حطيناه. هذا مسخن ونص عبارة مسخن ونص حطينا. نطلع الحين شوي السمك. خلاص هذا السمك نغطي شوي الحين بنتريا شوي الجدر يفور وبنحط السمك داخل المرق. الحين المرق فار وبنحط فيه السمك. قبل ما نحطه بنحط شوي حبتين فلفل اسود لان الفوقه محتاج له حبتين من مسمار قرنفل وحبتين هاد.
الحين بنحط السمك في المرق. الحين السمك نضع بنحطه في المرق. وهذا سمك الهامور، أكلته لذيذة وحلوة، وما يصلح إلا أكثر شيء حق الفوقة، أكثر شيء ينفع للفوقة. ويوم تسوي بعد مرق غاوي أكثر شيء يسوي الناس فوقة، يوم بيسوونها فوقة قالوا يشتروا لنا هامور ولا شعري. يعني الشعري والهامور من أحسن شيء حق الفوقة، وأكلة الهامور أحسن شيء ولذيذة وما فيها طعم منها، حلوة حق الفوقة، طعمها طري مثل الزبدة حق الفوقة، مثل الزبدة. الحين بنشل بسم الله الرحمن الرحيم. بنقرب الجدر هني. هذه العين شوفوا ما شاء الله أقوى عن هذه العين. بنحط له شوية فلفل هذا شو اسمه هال العين شوية، بنغطيه لين ما يفور، وبنترياه لين ما ينضع. ويوم بينضع بنطلع السمك برا الهامور وبنحط عليه العيش. الحين السمك نضع، سمك الهامور نضع، والحين بنطلعه وبنحط العيش. وعلى فكرة سمك الهامور لذته في راسه. الحين بنبدأ نطلع السمك، ونطلع عشان ما يتقطع. لازم نظهر السمك، ما نعق العيش عليه عشان ما يتقطع. إذا عقينا السمك العيش على السمك بيتقطع السمك. لازم نظهر السمك فوق، نظهر السمك برا ونحط العيش. هذا السمك الحين وظهرناه. الحين بنعق العيش. بنبدأ نحط العيش في الجدر. بسم الله الرحمن الرحيم. واليوم الفوقة بتطلع لذيذة لأنها على هامور. سمك الهامور أكله لذيذة ورئيسية حق الفوقة. وهاي وجبة ترى الهامور كل الناس تحبها تعيبهم. إن شاء الله أنتم بعد لما تشوفونه بيعجبكم وبيشهيكم الأكل. إن شاء الله ينال إعجابكم طبيخنا. خلصنا من عق العيش الحين. الحين شوية بنحرك العيش عشان ما يلصق في الجدر. بنغطيه لين ما ينشف ونحط السمك عليه. اكو بدل يفور الحين جدرنا، ونغطيه شويه لين ما يفور وينشف عنه الماء، وبعدين بناخذ السمك وبنحطه عليه. الحين العيش استوى ونشف عن المرق. الحين بناخذ السمك وبنحطه عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. بنحط السمك على العيش. بسم الله.
بناخذ راس العود مال الهامور وبنحطه. الحين عاده بنسكر عليه وبنخليه شوية ينشف عن الماء شوية. بناخذ شوية حبتين عيش عليه عشان الماء عشان ينشف شوية. السمك يعطي شوية العيش نكهة ويا السمك. بنحط شوية حبتين عيش عليه ونغطيه شوية يسكر. بنحط تحت الحديدة عشان ما يحترق. بسم الله الرحمن الرحيم. بنحط عليها هاي تحت الحديدة عشان بسم الله الرحمن الرحيم عشان ما يحترق. لين ما يسكر العيش شوية احنا بنذهب الرويد. احنا بنقطع هني الرويد نقص لها رويد روس صغار لازم نقصها ما نحتاج له. لو روس كبار يكون الرويد بيطلع لذيذ. روس الرويد بنصب عليه الماء شوية بنغسله. هنا عندنا صحن غاسلينه. بعد بنزيد غسالة احنا نتروع من الغبار وغيره. نخاف من الغبرات اللي تطير في الهواء لأن نحن نطبخ في مكان طلق. هذا الرويد ذهبنا حق الغداء. الحين بنغرف العيش استوى وذهب الفوقة على الهامور. الحين بنظهر السمك من الجدر. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ نغرف الحين فوقه. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلنا على الله. وهذه فوقتنا صحنا مال الفوقه زهر. بنحط السمك عليه الحين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هاي القطعة مالت النص. وهذه فوقتنا والزبد. تاخذونا بالهنا والعافية. ونلتقي وياكم إن شاء الله في مطبخ حسن وعلى قناة نور دبي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.